ودمي، كون دايرك في عينيا بحال الدنيا درت عليا. هكا بغيتي نتيا، كويتيني بالكيا. Enfin فهمت انايا طلعتي انانية نتفكر. فين حب؟ Ça va؟ بخير؟ تعطلت عليك؟ بزاف. ايوا بغا نقول لك شي هضره. لا، فيك لاباس؟ ها؟ فيك لاباس؟ لاباس الحمد لله. عارفاني كنبغيك وكنموت عليك. عارفة. عارفه. آه. شحال وحنا مع بعضياتنا؟ سنين. سنين وحنا مدوزينها بالصناعة وبالباله وكيجعل السكان، وكاين دابا جا وقت اش بغيتي تقصد بهذا الشيء؟ جا وقت المعقول، راني نجي نخطبك والله. صراحة فرحتيني. ضحكتيني والله. المهم صافي، قول للوالده ديالك ولا راه غيجي واحد الدري يخطب لي ولد، داكشي مجبوله. ماشي دابا. لا بلاتي، شك فرحانه، مالك؟ هادشي دابا. اه ماشي. يلا نوضي سيري قوليها ليها وعيطي لي وقولي لي شنو قال. صافي، يلا ان شاء الله. شكون؟ فين كنت بنيتي؟ فين؟ ها؟ اش خارجه هنايا؟ ماما، بغيت ندوي معاك. مالك بنتي؟ ماما، واحد الدري جا بغا يخطبني. ها؟ واحد الدري. فين؟ كيسكن هنا. فين تعرفي؟ كيعرفني هو. لا بنيتي. علاش؟ لا بنيتي، انا بغيت نعطيك ولد خالتك اللي عارفاه وكل شيء، اما داك ما عرفتوش مكار. اش عرفتي؟ ما عرف. لا لا لا، واخا نعرفه، لا لا، واحد ما تعرفيش تا يبقى بعيد منك، ونهار تعرفيه ينوض لك نوضه وحده. لا بنيتي، ما بغيتكش تعذبي ليا. ماما، باغا شكون؟ لا لا لا، ولد خالتك عارفاه ومربي معانا وعارفاه، اما هذاك ما نعرفوش، ما نعطيكش ليه. انا قلتها لك بنتي، انا قلتها لك، ديري اللي بغيتي، انا راه ما نعطيكش ليه ابدا ابدا. صافي يا ويلي، انت ما ترتخي عليا في البيبان. الو سارة، فينك؟ انا نجي عندك دابا، صافي تسناني باغاك. لا ما كاين والو، انا نجي عندك. مالك خلعتيني؟ مالك؟ شنو هو كاين؟ خلعتيني هي، شنو هو كاين؟ مشيت عند ماما، قلت لها بلي غتجي تخطبني، ما بغاتش. علاش ما بغاتش؟ قالت لي لا، ولد خالتي كيحسب لك، ما كنعرفش هذا اللي عندي خاطر. قالت لك بحال هكا؟ قلت لها دابا تعرفي، قالت لي ما بغاتش. وانت شنو قلتي لها؟ مش عارف، لا ما باغا، قلت لها قالت لي. المهم دابا غنمشي حيت عارف شنو. واش غنديرو دابا؟ صافي سير، حتى انا نطلع مرة. صلاح، مالك اشير؟ خويا سي محمد، فين اشير؟ صلاح، ما جيش عندك امس، ما ندق عليك ما لقيتكش، مالك اشير؟ خويا جات عندي قالت لي راه ماما بغاتك شوادي وولد خالتي غتزوج بيه. ويلي. انت عارفني كنبغيها صح. واش قالت لك هي؟ اش قالت؟ مسكينه راه. مالك اصاحبي؟ اش بيها؟ محمد اصاحبي، انت ما عارف والو. عارف اصاحبي، علاش ما عارفش اصاحبي؟ تلقى شي حل غيدير الله تا ولدي. ما باغانيش، راه ما كاين حتى شي حل. وياش هي باغاك؟ وباغاني هبه. صافي هربت وياها ولا درت وياها شي لعيبة، راه كانت باغاك راه غتموت معاك، تمشي معاك في اي بلاصة. الا ما بغاتش كاين شي. نمشيو. يلا. فين السلام؟ قال ما اخويا ماشي مزيان. غبرتي عليا. اللي غبرتي يا خويا؟ والله انت اللي غابر وحق. فين هاني؟ بخير. ما بانش لك واحد هي ما عرفتش شحال ما شفتها من نهار صاحبي جاش عندي قالت لي امك ما باغاكش ما خرجتش. طيب ما نكذب عليك. ما بغيتش توجد دابا غادي شي 9 ايام. انا نضحك معايا والله يا خويا شنو نهضر معاك قسما بالله وحق الله. خالي شي ما بقات تضحك معايا الضحكة تولي تزوج. واش vraiment على بالك والو؟ واش نقتلوها صاحبي اللي نتزوج بها؟ والله يا خويا تتزوجات حق الله صاحبي. واش عرفتي شي كذب؟ شفتي العرس؟ شفتي شوية ما نكذب عليك. محمد واش صحابنا ما على بالك؟ فعايل ما والو. والله يا خويا جا صحابك عارف صحابك. سلام سلام محمد صاحبي. تمشي دريه وتجي دريه. لازم تمشي دريه وتجي دريه محمد، راه غتديني وانا وياها صاحبي. و5 سنين ما دارش بحسابات 5 سنين اصاحبي. صافي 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 مابقاش يبكي مساحة. ولا نمشيو ولا نمشيو نريحو. ايوا فين ندوزو؟ ضروري المدام ديالي ضروري غنمشيو غير غنمشيو خلقوها. ما تخافيش، مفاجأة مفاجأة وتا تما نقول لك. شفت دابا تما وقفتي وليتي مصدومة جاية ضاحكة خانقه معايا. بغات تنكدي علينا عاوتاني ولا مالك؟ لا نمشيو. مالك كنتي جاية خانقينا بخير؟ وصافي والو. واش كنت عارفه هاد خونا هذا؟ وما عرفتش واش كتشوفي فيه وتا هو واقف ما فهمت والو. ما صافي في الطريق. كاينه شي حاجة قوليها ليا بلا ما تخلينا. صافي سعد ما كاين والو. هكذا متاكدة ياك؟ لا صافي ما تضحك. ما نقدرش نضحك. صافي وصافي ما تخربق يلاه. مرة نتفارقوا. كيف لاباس عليك؟ صافي دغيا نسيتيني، تزوجتي نسيتيني. دوي كندوي معاك، دوي معانا مالك؟ شي اجي دوي معانا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما قطعتيش شحال الباب؟ عارفه عندك الساروج. عارفه عندي الساروج؟ عارفه ما كاين حتى شي واحد. نوضي حط لنا نتغداو وخلينا نراجع بكري الخدمة. ما طيبش والو. كيفاش ما طيبش والو؟ ما خليتيش ليا فلوس. كيفاش ما خليتيش ليا فلوس؟ باش نطيب ما عنديش فلوس. دابا انا ما نتغدى ما والو، انا جاي من الخدمة باش نتغدى ونمشي. كون حطيتي فلوس غتجي غتلقى الغدا واجد. شكون وليتي كل نهار كتخلقي لي عذر ما بقيتش فاهم والو انا. عذر ما خليتيش ليا فلوس باش نطيب لك الغدا صافي سالي. حتى الفطور ما درتش. وكتهضري معايا بهاد الطريقة واش عارفه شكون انا؟ شكون راجلك انا زعما خصك شكون؟ ها؟ واش انا شكون انا؟ ما خليتي فلوس غندير لك كلشي. التليفون راه كندوي معاه. ما تبقاش تغوت عليا. واش انا كاع الرجال مزوجين الا انا؟ وما تبقاش تغوت. واش انت ما لقى لا غدا لا فطور لا والو؟ ما حطش فلوس، خاصك انت تصايبي شي حاجة، راه دارك كلشي كاين. انت ما بقيتيش باغا تجلسي في الدار. الثلاجة خاوية سير قلبها. شوفي راه الوالدة اللي دارت لي هادشي كامل، انا راه ما كنتش باغي نتزوج بك في الاول. كامل شكون قال لك انا؟ صافي. دارت ماما كداك الشيء كامل، هزي حوايجك وسيري عند ماما. رحم لك الوالدين ما تضربنيش. علاش ما نضربكش؟ مزوج بك انا. خليك ولد خالتي محترمك. ما بقيتش ولد خالتك، وليت راجلك دابا. ما تبقاش راجلي كاع السي. يلاه هزي حوايجك وسيري لداركم. ما تبقاش تضربني حيت ما جايش. راه دابا لحد الساعة كندوي بشوية، راه غتجي واحد اللحظة ما بقاش نضرب بشوية. اصلا غتغوت الجيران كاملين سمعوا. دابا واش انا جاي من الخدمة ياك باش نتغدى وانت وفين تخلي الفلوس؟ فين راه كاين كلشي، كاين طاطا ما كاينش طيبي شي حاجة، صنعي شي حاجة. هم رانتي وما كاين والو. انت يا حاجة ديال الماكياج دابا في غادي دابا. انا ما قدرتينيش ياك، ما قدرتينيش. سيري عيطي على امك وسيري جلسي في هاد شوية ناقص. ماما اللي دارت لي. فين هادشي؟ كالك فين؟ اليوم اخويا والبلاد مشينا اليوم bye bye المغرب. بلاش يا خويا، راه صيفط لي واحد الرسالة نشوفها اخويا. لا بقرا شكون اللي خاوي خويا بينات؟ لا هادشي راه كاش بغيني هذيك الدرب. سلام هبة، أنا صلاح. المهم كنبغيك بزاف ولا شي باقا باغاني، جمع حوايجك ولا نخوض البلاد. المهم غتلقايني حدا السبيطار، كنتسناك من دابا نص ساعة. كلامي كتبغيني هذاك الدريه صاحبي. كنا كتبغي كاع ما تزوج اصاحبي. يلا نمشيو لصالح، ساعة نضيعو في الوقت اخويا صاحبي. يلا نمشيو. شي حاسبه غتجي محمد عارف شحال الساعة دابا؟ يلا تسنينا ساعة، نتسناو ساعة اخرى. محابات لي محاجه شي ما عرفتش السيدة مجوجه خويا صلاح. نمشيو يلا يلا صاحبي ويلا. نقول لك اصاحبي نتزوجوا وغتجي. شحال الساعة دابا؟